انت افكار. استنى انت. نعم يا معلم. ازيك يا افكار؟ تسلم. مبسوطة؟ عايشة. حد هنا مزعلك؟ أنا بالروية ومحدش يقدر علي. حلويتها بالروية. طول عمري كده يا معلم. طب عايزة حاجة؟ يلزمك فلوس؟ شايلك للعوزة. وبعدين يا جابر في البيت دي؟ يا معلمي دي مش من توبك. سيبها ما تعبرهاش. معلش تتداوى ومن غير دواء تتساوى، واذا ما تساويتش تتاوى. سيدي المعلمين، العزبة نورت يا معلم زينهم. نار بصاحبها شافها بيه. أهلا، الغدا والعشاء هنا والبيئة الليل. يا ريت، لكن الجو بقى في المذبح مش هو، وعشان كده أنا جاي لك. أنا سامع عن المشاكل اللي بيعملها حمدان في المذبح كل يوم والتاني. حمدان ده لو ما كانش جوز أختك أنا كنت خليت الدم للركب، لكن أنا بقى عملت لك حساب وقلت لك الأول. وجيتك عندي بالدنيا كلها. حد انت صابي من صبيانك وما كانش يروح لحد عندك ويحب على راسك قدام الدنيا كلها، انا مش هورانك بهاي. ويبقى يروح بقى يستلقط الوقيه، وانا مستعد اشتري اللي عندك كله واللي هيبقى عندك لخمس سنين قدام كمان. هقول لك عربون كام؟ مليون؟ لا مش كده يا سيدي المعلمين، ما تصطادش الفرص. أنا بس عايز أقدم حمدان كام يوم كده، لكن مش عايز أذبحه في السوق. طيب. العموم أنت سكنتك على رقبة الكل واللي تؤمر بيه. اسمعي يا زينة. نعم. روحي لحد المزرعة قولي لمصطفى يجيني قبل ما يشحن البهايم. خلاص. اطمن يا معلم زينة. ما تخافش وقت وهو. يلا يا جدعان. انت جدع. انا مش شايف ترابيزه زينه. ما قلت انت ترابيزه ده ملوش حاجه ومش هيذبح. بس ده ايه خراب بيوت؟ اوامر شافع ايه لحد معلمك ما يكلمه في التليفون. شافع بيه ما بعتش ولا فرده لحمدان. والله وفيت وعدك يا شافع بيه. اسمع سلطان، الدبح الليله الساعتين بعد نص الليل، والرجاله تيجي من الساعه واحده، والقهاوي كلها تفتح والمشاريب كلها اللي تنزل. انت واجب يا معلمي. لك ده دلوقتي انا عارف هو جاي ليه. يا صلاة النبي يا صلاة النبي، ربنا يزيد ويبارك. ايه ده كله؟ صباح الفل يا معلم الكل. يا سلام، دلوقتي رجعت تاني معلم الكل؟ ما انت كنت خلاص بقيت ملك المذبح. انا استاجر اقول كده قدامك يا معلمي؟ ده انا لحم اكتافي من خيرك، ولا مؤاخذه بقى مش هاتمك الا اللي مبلغه. نهايته يا حمدان، انا صبيك من حال المبتدا وصبيك لحد ما اموت. يا تموت كده بقى، يا موت يا تموت. انا فداك يا معلمي، انا فداك. ده انا اتذبح واتسلخ واتعلق زي الذبيحه، واذا كان كلب من صبياني غلط فيك تتداوى. وادي راسك ابوسها قدام الليسه ولا ما يسواش. معلمك يا صبي الهفه، يبقى كل مخ عشان تفتح مخك. حمدان سلامه بس راس يبقى